هذني الفروجات تشوفون قدامكم كلهن للبيع، العدد مالتهن 32 تك. هسه حاليا هاي خانة واحدة، تطلع الخانة رقم 2 والخانة رقم 3. هذني مالات اختي الصغيرونة، كانت مربيتهن وهي تعبانة عليهن. طبعا هي ما تعبانة عليهن، تاخذ العلف مالتي. كل مرة اجي القى وخلص، اخيرا هسه قدرت اقنعها انه تبيعهن، لكن الحقيقة هي معتنية بيهن، واللقاحات انا متوليتهن باللقاحات، يعني تاخذوهن كاملات مكملات من ناحية اللقاحات الزيتية واللقاحات اللي بالمي، وكلها امور مداريتهن 100%، بالاضافة رافعات المناعة. هذن عمرهن 3 اشهر، عمرهن 3 اشهر، العدد مالتهن 32 قطعة. طبعا السعر مالتهن كلش كلش مناسب، ينباعن شلع. هذن 32 قطعة ينباعن شلع، يعني اللي يريد ياخذهن هسه ان شاء الله على الموسم الجديد راح يكون عند دجاجات فارغات وبيضا عنده، والحقيقة حلال متعوب عليه وعرب أصلي عراقي. فالحقيقة هذا قطيع نقدر نقول مرتب ومتعوب عليه. تريد تاخذهن تضيف على سعرهن وتبيعهن انت هم ربحان، تريد تاخذهن تكبرهن وبيضا عندك انت هم ربحان. وإن شاء الله بخدمتكم تدللوا علينا. واخواننا الاعزاء متابعين الاحباء، كل اللي اطلبه منكم المتابعه من تشوفون هذا الفيديو، مشاركته ويا الاشخاص المهتمين، ونفس الوقت الشيء الفيديو اللي نشوفه بفائدة وحفظ، هذا كله دعم الي، وشكرا جزيلا لكم وربي يحفظكم.